تسقط الطائرات وتدمر أقوى الرادارات وتضرب البارجات. حطمت أرقاما قياسية وأسقطت ما لا يقل عن 60 طائرة حربية للجيش الأوكراني، وتصدت لمئات الصواريخ المجنحة والطائرات المسيرة. تباهى بقدراتها الرئيس الروسي فلاديمير بوتين ووصفها بأنها الأخطر في الحرب الأوكرانية، وكان لها نصيب الأسد في إسقاط الأعداء. حتى راجمات هيمارس والصواريخ المجنحة والباليستية لم تنجو منها. في هذا الفيديو عزيزي المشاهد نكشف لك أسرار وتفاصيل منظومة بوك M3، سلاح بوتين المفضل الذي تسبب في مجازر للطائرات الأوكرانية. ما هي بوك M وكيف تعمل؟ تعرف أيضا باسم فايكنغ، هي منظومة دفاع جوي متوسط المدى، الأحدث والأكثر تطوراً ليس في روسيا فحسب، وإنما في كل المؤسسات العسكرية حول العالم. لم تكن النسخة M3 من منظومة بوك مخيفة إلى هذا الحد بالنسبة للأعداء التقليديين لروسيا، قبل أن تتغير حساباتهم ونظرتهم للمنظومة خلال الحرب الأوكرانية التي لمع فيها نجم المنظومة. أكثر من 60 طائرة حربية لسلاح الجو الأوكراني من طرازات سو 27 وسو 24 وميج 29 أسقطتها المنظومة الروسية خلال الأشهر الأولى من الحرب. النصيب الأكبر من أهداف بوك كان من الصواريخ المجنحة ومحطات الرادار وغرف القيادة والتحكم والاتصال والطائرات المسيرة، باستثناء نوع واحد سنذكره في نهاية الفيديو. كيف تصطاد بوك M أهدافها؟ تستطيع بوك رصد 40 هدفاً في ذات اللحظة ضمن نطاق بحث بزاوية 360 درجة يصل إلى 125 كيلومتراً، وضمن هذا المجال تكون بوك قادرة على تمييز الطائرات الصديقة من المعادية وتحديد حجم وكتلة وسرعة اتجاه كل واحدة منها، كما يمكنها من خلال البصمة الرادارية تحديد طراز كل طائرة وتحديد الأهداف الأكثر خطورة. وبفضل كمبيوترات متطورة وأنظمة الذكاء الاصطناعي تقدم نشرة تحليلية لطاقم التشغيل تطلعه على بيانات كل هدف بدقة تصل إلى 95%. المنظومة قادرة على كشف طائرات الجيل الخامس الشبحية ضمن نطاق 50 كيلومتر، وقادرة على رصد الصواريخ المجنحة من مسافة 65 كيلومترا حتى التي تحلق على ارتفاعات منخفضة. أما الاشتباك فهي قادرة على الاشتباك مع 6 أهداف في ذات اللحظة، والبرمجيات المدمجة في المنظومة والصواريخ والرادار كفيلة بتحقيق إصابات تصل دقتها إلى 99%. آلة القتل بوك M3. تأتي المنظومة بتسليح أساسي بصواريخ من طراز M317 التي يصل مداها إلى 70 كيلومترا وارتفاعها إلى 35 كيلومترا، أي أعلى من سقف ارتفاع كافة الطائرات الأمريكية والأوروبية، وسرعتها تصل إلى 4 ماخ، أي أنها تحتاج إلى 65 ثانية فقط لتدمير أبعد هدف في مجالها. يبلغ وزن الصاروخ 640 كيلوغراما وقطره 40 سنتيمتر وطوله 5.5 متر، ويعمل بواسطة محرك يستخدم الوقود الصلب، ويتم توجيهه عبر رادار مدمج في هيكل الصاروخ يعمل على مطابقة البيانات الواردة من الرادار الأرضي، وهي أحدث تقنية في نظام التوجيه عبر الرادار النشط، حيث لا مجال للتشويش أو الخداع. وتتوفر نسخ أخرى من الصاروخ M317 وهي A وM وME، وجميعها بذات الأبعاد وبوزن مقارب لوزن الصاروخ الأساسي، وتكمن اختلافاتها في سرعتها التي تتجاوز 6.7 ماخ في النسخة ME، وبأنظمة التوجيه بواسطة الرادارات المتعددة للنسخة A، والتي يقال عنها بأنه من المستحيل أن يفلت أي هدف منها، لكن مداها يصل فقط ل 22 كيلومترا، ومن المتوقع تطويرها. أما النسخة M فمزودة برأس متعدد الانفجارات، وباستطاعته خلق دائرة خطر تصل إلى 1000 متر، ومن المرجح أن استخدام هذه النسخة يتم في مواجهة الصواريخ المجنحة والطائرات المسيرة وأسراب الطائرات الانتحارية كاميكازي، ورشقات صواريخ الراجمات المتوسطة المدى كراجمات هيمارس التي استخدمتها أوكرانيا في مواجهة القوات الروسية. نظرة عميقة على هيكل بوك M. على عكس سابقتها بوك M2 فقد حملت M3 6 صواريخ بدلاً من 4، وجاءت بتحسينات في استقرار المنصة وعوامل الأمان والحماية من العوامل الجوية، ونظام رادار مدمج أكثر تطوراً وسرعة.
وتعمل المنظومات الروسية عبر تقنية الربط بواسطة الأقمار الصناعية لتبادل المعلومات مع وحدات الرادار الثابتة والمركزية والمحمولة في المحيط. وخصيص الرادارات منظومة S300 و S400 باستخدام وصلة لتبادل المعلومات سريعة للغاية بفارق زمني لا يتجاوز ثانية واحدة. وهي المنظومة الوحيدة في روسيا التي تعتمد تقنية تبادل البيانات الرادارية باتجاه الاستقبال فقط، حيث تم حجب وصلة الإرسال منعاً للتشويش على المنظومات بعيدة المدى والتي لا تتحمل المجازفة في استقبال معلومات خاطئة. أما العربة فهي من طراز باز MZ-KT 793 ثمانية الدفع، يمكنها السير بسرعة 90 كم في الساعة على الطرق الممهدة وبسرعة 55 كم في الساعة في المناطق الوعرة، ويبلغ نطاق عملياتها 700 كم دون الحاجة للتزود بالوقود. ونسخ أخرى محمولة على عربة مجنزرة مبنية على أساس الدبابات 72 وتأتي بقدرة 840 حصاناً، مربوط بناقل سرعة من 7 سرعات، وتم تجهيزها بأنظمة الإغلاق والحماية من الهجمات الكيميائية والنووية. وذات الأنظمة تسمح للمركبة بعبور الأنهار ومجاري المياه حتى عمق 1.8 متر، ولا تحمل العربة أي صواريخ إضافية سوى الصواريخ المذخرة داخل الأنابيب، مما يتطلب مرافقة شاحنة أو أكثر لنقل الذخائر. أما الطاقم فهو مؤلف من 5 أفراد، هم قائد الفصيلة ومساعده وعامل الاتصال والسائق ومراقب الرادار. آلة قتل متعددة برية وبحرية. دمجت روسيا عدة استخدامات في منظومة واحدة، الأولية للدفاع الجوي وإطلاق صواريخ أرجو. أما الإصدارات المخصصة للتركيب على قطع البحرية الروسية فحملت الرمز كي 37 بوك، وهي قادرة على إطلاق صواريخ سطح إضافة لتسليحها الأساسي، وهي مخصصة لضرب الأهداف العائمة كالسفن وحاملات الطائرات والزوارق العسكرية. أما الإصدار الأكثر شمولية فبوسعه إطلاق صواريخ أرض من طراز KH-31 والمعروف باسم كريبتون، وهو صاروخ راكب للإشعاع الراداري يصل مداه إلى 110 كيلومترات وسرعته 3.6 ماخ، وباستطاعته إخماد وإعماء رادارات العدو وإخراجها عن الخدمة. مواجهة مع البيرقدار التركية. في الحقيقة لم تكن بوك بقدر الروعة والقوة كما روجت لها وسائل الإعلام الروسية، فقد وقعت ضحية لطائرات بيرقدار بواسطة التقنية التي عجزت المنظومة العسكرية والتقنية الروسية من فك تشفيرها أو تجاوزها، حيث تستخدم بيرقدار TB2 تقنية الخداع الراداري، وتقوم بإرسال إشارات عشوائية تستقبلها الرادارات الأرضية، فتظهر لها نحو 16 طائرة بيرقدار في الأجواء، وفي الواقع تكون طائرة واحدة. لذا لا تتمكن منظومات الدفاع الجوي من تحديد أي هدف من الأهداف الظاهرة على شاشاتها هي الحقيقية. بهذه الوسيلة تمكنت أوكرانيا من تدمير عدة وحدات بوك M3 والعشرات من المنظومات قصيرة ومتوسطة المدى، وحتى منظومات بانتسر S125 اللتان تعتبران منظومات فعالة جدا ضد الأهداف متوسطة المدى. وأنت عزيزي المشاهد، ما تقييمك لمنظومة بوك M3؟ وبرأيك ما هي التحسينات التي قد تضيفها روسيا للمنظومة؟